السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في مطبخ جمانة. وصفه جديده غندير لكم واحد لاصالاد كتجي رائعه. كنت بديت تنصوبها وقلت غنشاركها معكم. تندير فيها المكونات هانتوما لاباز. عندي الخس، عندي الخيار، تنخويه هكا كنقسموه على جوج في الطول، تنخويه بالمعلقه باش تيبقى لنا مقاد. تنقطعوه فيه تقريبا نص سنتيم، تنوزعوه هكا بطريقه عشوائيه. داك هذه ساهله، حتى الا عندكم شي ضيافر كتجي نخوه غير ديروها. تنديروا فيها لي كور دو بانيي. بغيتو تاخذوا اللي مقطعين خذوهم، انا خديت هذا وغادي نقطعو رونديل. ما نديرش بزاف حيت دايره غير طبيصل صغير. هذه تنديرها للضيافه تجي فنه نخوه. غندير المايس، تنغسلوها بالمواد الحافظه اللي كتكون فيها. هي تنحطوها بطريقه عشوائيه. تيجي واحد لو ميلونج دو كو غزال والالوان تتشهي تجي. غادي ندير فيها الفرomاج هاك، غادي نديرو فرomاج غودا ناتور الاحسن. وين نتوما الا توفر عندكم شي نوع اخر يمكن لكم ديروا، يمكن لكم ديروا الفورميطال، يمكن لكم ديروا الكغويير حتى هو تيجي ما بيش، الادام حتى هو تيجي زوين. دي كروطون دو فرomاج تيجيو فنين، تيجيو فيه زوينين بزاف. احنا ما نصعبوش الامور، اللي توفر عنده شي حاجه يديرها. ما ديروش داك فرomاج ساندويتش حيت هذه لاصالاد تجي مقيومه غاليه، باش ما تنضيعوش داك الوزن ديالها، داك الثقل ديالها انها غاليه. نخسروها بداك فرomاج ساندويتش ما عندولاش. تنخليو كل حاجه باينه باش نكونوا تنستفوا. نخليو المكونات كامله تجي باينه، ما نغطيوش حاجه نخليو حاجه. هذه انا ما تنديرش فيها مطيشه، بغيتو ديروا لي طوماط سيريز ديروهم، ولكن ما تجيش زوينه. تنديروا الصومون فومي، اللي جاه غالي يدير لا تخويط. جهد واحد 40 غرام تقريبا هكاك.
ولا ما كاملاش، على حسب نتوما غير تشوفوا عندكم ميزانكم. تنقطعوه نتاهما بطريقه عشوائيه ياك، غير هكذا. نخليو لي كوغ دو بالمية تيبانو، نخليو الخيار تيبان، كلشي يبان كلشي. نطلقو هاد لي مورسو باش يبانو كوميم كبار. هذا يمكن لكم ديروا فيه حتى الصومون فخي، تشويوه تيجي غزال. ها حنا هذا كملناه. تنديروا الاناناس، تنزيد فيه انا حتى لافوكا، غير ما لقيتهاش زوينه، لقيتها قاصحه ما جبتهاش. تنقطعو هكا ربوعه، وعاد تنبقى نحط. عاد تيجي داك الحلو مع المالح، تيجي رائعه. سلطه متكامله فيها كل شيء، ما ديروش فيها التفاح، هذه ماشي ديال التفاح. مبارك عليكم. غادي نزيد الكركاع، ندير لها لاصوص ديالها بدانون السوس. غنديرو لاصوص يوغورت تجي زوينه. اسبق لي تقاسمتها معكم، درتها غير بالحليب والثومه، هذه ما غايجيش فيها الثومه. غنديروش الثومه، غنديرو غير دانون مسوس، نديرو زويته، الملحه والخل وشويه د الابزار. هنا دايره سلطه بالحمص، حمص بالطحينه. نقدر نشارك معكم الطحينه الا شاط لي الوقت. صافي هذه جو لا غاردي او فري، تبقى لي بارده. نغلفها بالسلوفان بعد باش ما تشمش ريحه، وغادي نديرها تبرد، وغادي نشارك معكم اللي دايره دجاج في الفران، والحمص غادي تشوفوه فاش غنقدم. هذا هو الشكل النهائي الاطباق ديالي. هاي السلطه ديالي، لاصوص ديالها. اسمحوا لي ما شاركتش معكم صلصه الطحينه، طبعا من بعد ان شاء الله نشاركها معكم. هي ساهله بزاف. الجنجلان الابيض تنقبطوه، بغينا نديرو الطحينه البيضاء كنحمرو غير شويه، بغينا نديرو الطحينه الاخرى اللي هي تتكون مركز فيها الطعم اللي كتباع في الاسواق التجاريه، هذيك تنحمرو مزيان داك الزنجلان الابيض حتى ياخذ اللون، تنبقاو نطحنوه
كطحنو غير هو حتى تيطلق داك الزيت ديالو، تتبقى تزيد فيه شويه زيت روميه، شويه بشويه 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 حتى تياخذ واحد لا تيكستور ابيس. انا تندير غير شويه شويه فاش تنحتاجها، ما تنديرش بزاف، كل مره تنحتاجها تندير واحد شويه. وهذه الصلصه البيضاء هذه درتها بيوغ مسوس، درت فيها الخل، درت فيها شويه لاموطار، درت فيها المليحه والبزيره والزيت الرومي فقط. هذه هي باش غادي نرافق لا سلطه، هذه تجي هائله مع لا سلطه. والدجاج ديالي خلاص عارفين التتبيله ديالي، البطاطا سلقتها ودرتها برافا. هذه تتقدم مع الحار، انا غادي نقدم معها الحار، اللي بغا غادي يديرو، تنخليه فولونتي. ها ورافقت هنايا شويه د الفرomاج فري مطيشه، الخس والمايس، هادشي اللي كاين. وان شاء الله هاد لا سالاد دو فري حتى هي اللي ما بيناش. هذه درت فيها المونغ، درت فيها الخوخ، درت فيها النقاص، التفاح، البنان، ودرت فيها الاناناس، ودرت فيها جو دورانج. تجي فنه هذه مخلطه كامله، اذواق مختلفه كتجي لذيذه. وعندي عصير ديال الخيزو بالليمون اللي غادي نرافق به الغدا ديالي. وان شاء الله في امان الله الى وصفه قادمه باذن الله، ان شاء الله وصفات قادمه. هاد العشيه ان شاء الله نصور معكم واحد الغريبات، تنتمنى انه نكون شويه تحسنت الحاله ديالي، لان تهرست من رجلي دونك تنوقف ديليكاتمون. باذن الله الرحمن الرحيم غادي نحاول نشارك معكم الغريبات العيد. سينو الا ما شاركتش معكم عرفوا راه عذرني، شافني الله وعذرني، راه صحتي ما سعفتنيش. الى اللقاء ان شاء الله، الى وصفه قادمه باذن الله. في امان الله.